سمير الوافي، انت منشط ونتفرج عليك ملي صغير وبرامجك ناجحة وعندك niveau في تونس، اما راك البارح زلعت روحك، البارح جماعة التيك توك الكل يضحكوا عليك، اللي يفهموا في التيك توك الكل يضحكوا عليك. شكون الجوكر هذاك جايبوا لي يحكي compte bêta؟ تساله يقول له compte bêta وجهات مختصه. شنو كوش دخل compte bêta يا ولدي؟ يا ودي الراجل يسال فيك كيفاش الدعم وانت تقول له compte bêta. Compte bêta حاجة اخرى، compte bêta راك compte تخلص عليه بالفلوس، تعمل compte في فرنسا ولا في دول البيتا، تهبط فيديو اكثر من دقيقة بعد شروط باش تولي تخلص فيه. وال technicien اللي هو هذا، هو السيد هذا يعرف يحكي، السيد هذا يعرف يحكي، technicien وفاهم برشا حاجات، ما خلاش يحكي ويسمع في عبد ما عنده حتى شيء، جوكر ومتلثم. صحيح قلت باش تركب الناس الكل، فهمت؟ ديما ذيك مشكلتهم جماعة التلفزه، حسوا اللي التيك توك كيما قالها له البارح، قال له التلفزة الجديدة ال digital. دي هما ثم ممثلين هربوا لل digital، معناها باش تجي تقولوا لا والتلفزه مازال عندكم شوية sponsors عندك بيهم نتاع ديليس والورده البيضاء، عاد يوفوا هذوكم سير ما عادش تاكل حتى شيء التلفزه. هذاك علاش شفت بلاصتك سمير الوافي، ما عادش تجيبهم جماعة التيك توك هكاك. شوف مواضيع اخرى، خليك المواضيع اللي كنت فيها، راني كنت نتفرج فيك البارح راك زلعت روحك، حلقة فاشلة باتم معنى الكلمه.